خلي زمان هكذاك في بلاصتو ونعيش حياة اللي يسموها الوقت الجميل. انا ماذا بيا الزمان هذاك تاع بكري والله العظيم ولا لي كي المنام دوك. انا ما نقولوش باللي طورنا، لكن نقولوها بطعم الحياة راح، نقولوها بكل صراحة. وانا راني نهضر من المنبر هذا، وكاين اللي عاش هذاك الوقت، الجيل الذهبي عاش ويعرف واش راني نحكي. نقول يعني احسن جيل هو جيل القديم. لهذا نقول يعني دوكا رانا عايشين ما نحسوا لا بنه الماكلة لا بنه الدراهم كاع عندنا، بصح رانا نقولوها بكل صراحة مشتاقين حوايج ما نعرفوش وشنو هما. الراجل عنده طوموبيل، عنده دار، ما راش عايش في حياته يعني سعيد. الجو الاسري مكهرب كاع. لهذا نقول انا لو كان يولي الزمان اللور نقول له ريح في بلاصتك، لكن هذه هي الدنيا، يعني لازم نتغيروا فيها ونغيروا الجيل هذا. لكن احنا واش نقولوا؟ نقولوا ان انا ماذا بيا نمد نصيحة للشباب، نقول لهم يا surtout les parents تهلاو فيهم قد ما تقدروا، parce que les parents هادو راح يجوزوا فترة معاكم وتبقاو تنساو كلش، واش يبقى في راسك وذهنك غير باباك ويماك.